موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. مع l'appli My Ooredoo، الربح على عجلة في ال rentrée. Téléchargi، connecti والعب بلاش على l'appli My Ooredoo. شبع كادوات، أكثر من 5000 ربح كل يوم. Ooredoo، عيش الانترنت. وانت خويا قاعد تحوس في ال Lac 2، مشيت عملت قهوه، téléchargit l'application My Ooredoo في ال smartphone نتاعك، وفجاة يعرضك ميدوكس في ال Lac 2. مرحبا. عسلامة أمين، عسلامة الناس الكل يسمعوا فينا، تحية كبيرة ليكم. اسمعني، في ال Lac 2 شيخين، surtout جماعة اللي يعملوا في ال footing، حاجة من وراء العقل. صحة ال footing. يعمل جري معاهم ميدوكس. ايه، ديج من جري علينا فيها البرد يمين، الله يهديك، خليني ريكش نسمع في Sunday Night وانا رايض، مش خير هكا. بالله نحب تحية spéciale للسيد اللي خلط علينا توا، اسمه مروان. عسلامة صديقي مروان، كيف الحال؟ الحمد لله. الحمد لله. مروان، تخدم taxiste في ثنيتي ولا ماكش في ثنيتي ولا مروح تفطر؟ المرة ذي في ثنيتك. المرة ذي في ثنيتي. خويا، ان شاء الله ربي يقوم لك فيها التاكسي هذيك، صانع ولا نتاعك تاكسي؟ لا، صانع. صانع. خويا، ان شاء الله بالتوفيق يا صديقي مروان. يوميا مع Ooredoo فما l'application My Ooredoo اللي تعطي الامكانية ل 5000 من واحد من مستمعينا، من المواطنين، من التوانسه، انهم يكونوا فرحانين، يربحوا ما بين ال iPhone، ما بين ال Note 10، ما بين l'abonnement beIN Sports بالنسبة للناس اللي ما يفرتلوش الاطراح تاع الكره. هذا كل يدي البرد كلاني وتزيد تقول لي ما يفرتوش، احمد ربي. L'application My Ooredoo طير عليك البرد، طير عليك القلق، il suffit انك تدور العجلة باش تكون واحد ما بين الرابحين يوميا على l'application My Ooredoo. والامكانيه هذه موجودة اليوم عند صديقنا مروان. الساعة installitش l'application على التليفون؟ installitها. باهي، كي installitها بالفلوس ولا بلاش؟ لا، gratuit. L'application gratuite، وكي تجي تدور العجلة تدفع فلوس ولا؟ لا، gratuit. Est-ce que تنجم تدور صباح وليل وقايله وعشية ولا؟ مرة بركة في النهار. مرة بركة في النهار، اما كل يوم تنجم تدور العجله، وكل يوم عندك الامكانية مع Ooredoo انك تكون رابح. صديقي مروان، عندك التابلت هذايا باش تدور فيها العجلة وتجرب معنا باكشي تخطف اليوم يا صديقي مروان. وان شاء الله الناس اللي قاعدين تسمعوا فينا، كل يوم تنجموا تدوروا العجلة على l'application My Ooredoo وتكونوا واحد ما بين ال 5000 gagnants كيما صديقنا مروان، اللي نقول له مبروك عليك ال smartphone هذايا من اهداء Ooredoo قيمة 629 دينار. برافو يا مروان، هب اسمع يجي. اما لوينك. صحة صحة صديقي مروان، وان شاء الله ديما في الاستماع يا مروان. كيف ال taxistes كل نسلم عليهم فردا فردا، يخدموا في خدمة كبيرة ياسر. وال taxistes نقول لهم installiw l'application My Ooredoo، حتى كان ماكش taxiste installi l'application My Ooredoo، Android ولا iPhone l'application موجوده، Android ولا iPhone، كل يوم تدور العجلة وكل يوم تنجم تكون رابح مع l'application My Ooredoo. ميدوكس، يعطيك صحة خويا، بارك الله فيك. تسمع فيا ميدوكس؟ معك معك. Juste حبيت نقول لك ما تفرتلوش الفرصة باش كل سبت. يا داني قاعد نجري، انا مروح، انت تقول لي ما تفرتوش. هاي ربي معك يا امين.